الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة. إذا وقعت الواقعة. إذا वक़अ पढ़ते हुए ख्याल करना है बाप के ऊपर जो है ना जज़म ना बन जाए। मान लो पढ़ने इज़ा वक़अत वक़अ करना है, क्या करना है? हाँ। إذا وقعت الواقعة. إذا وقعت الواقعة. ليس لوقعتها كاذبة. ليس لوقعتها كاذبة. خافضة رافعة. خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا. فكانت هباء منبثا. فكانت هباء منبثا. सामने सीटी की आवाज नहीं है। فكانت هباء منبثا. فكانت هباء منبثا. وكنتم أزواجا ثلاثة. فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة. وأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة. وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة. وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة. والسابقون السابقون أولئك المقربون. والسابقون السابقون أولئك المقربون. في جنات النعيم. في جنات النعيم. ثلة من الأولين وقليل من الآخرين. ثلة من الأولين وقليل من الآخرين. على سرر موضونة. على سرر موضونة. متكئين عليها متقابلين. متكئين عليها متقابلين. يطوف عليهم ولدان مخلدون. يطوف عليهم ولدان مخلدون. بأكواب
وكأس من معين بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون ولحم طير مما يشتهون وحور عين وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون وأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما إلا قيلا سلاما سلاما وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين